الاحداث، ولكن غادي نعاود لكم بعجاله اشنو وقع في الحلقات السابقه. في الحلقات السابقه غادي نشوفوا الاب ديال مريم من بعد ما رجع من السجن ولا كيسبب ليها بزاف ديال المشاكل، وواحد الشخص الاسم ديالو تيكين، ما عرفتش اش غيكون الاسم ديالو في دوزام، وهو واحد الراجل كيستغل الاطفال باش يجيبوا ليه فلوس وكيستغلهم في السرقه. وهاد تيكين كان كيتسل الفلوس للاب ديال مريم اللي هو منصور، ومريم باش تخلص الدين ديال الاب ديالها التيكين قررت باش تعطي عمر لاله سميه اللي هي الام ديال كنان، حيت لاله سميه شافت كنان كيفاش تعلق بعمر، وباش كنان ما يرجعش يسافر مره اخرى قررت انها تاخذ عمر من عند مريم في مقابل ديال الفلوس. كنان غادي يعرف بان مريم عطات الاخ ديالها اللي هو عمر الام ديالو في مقابل الفلوس، وكيظن انها باعت الاخ ديالها، وهو ما عارفش بان مريم كانت باغا تنقذ الاب ديالها، وتيكين شرير خلاها توقع على بعض المستندات. مريم فاش خدات الفلوس من عند لاله سميه الاب ديالها خدا ليها من هذوك الفلوس ولعب بهم القمر، ومريم فاش بغات ترجع الفلوس لتيكين لقاتهم ما كاملينش، وخلاها توقع على بعض المستندات باش تبقى ديما مدينه ليه. عمر غادي يولي يعيش في القصر مع كنان ولاله سميه، اسي اللي هي خدامه ديال المنزل، وكذلك جوليا اللي هي الزوجه ديال تامر وزوجة الاخ ديال كنان. ما غاديش يبغيو عمر، من بعد عمر غادي يهرب من القصر، وكنان ومريم غادي يحاولوا باش يلقاوه. عمر كان باغي يمشي عند مريم، ولكن سمع انها كانت كتكلم مع الاب ديالها، والاب ديالها قال لها واش نتي بعتي عمر لهذوك العائله، وعمر فاش سمع مريم بعتو ما بقاش باغي يمشي عندها. والاطفال اللي كيستغلهم تيكين هما اللي ساعدوا عمر. في الوقت ديال تيكين لقى عمر الاطفال اللي كيستغلهم هما اللي قدروا ينقذوا عمر من تيكين. تيكين فاش عرف بان عمر مشى قال لمنصور البنت ديالك هي اللي غادي تجيب الولد، يعني عمر. تيكين كيحاول يستغل عمر في السرقات ديالو، حيت عمر كيقدر يحل اي باب بسهوله. منصور قال لمريم صافي واخا انا غادي، قال تيكين صافي واخا انا غادي نجيب عندك مريم. من بعد غادي نشوفوا الصديق ديال عمر اللي كان عاونو باش يهرب، وصل على عمر وقال ليه خاصك تهرب باش ما يقدروش يلقاوك، وعمر لقى فكره فين يقدر يهرب. وهذه هي البدايه ديال الحلقه 13 اللي غادي نشوفوا فيها مريم كتبحث على عمر. مريم شدات اللعبه ديال عمر وبقات كتبكي. مريم بقات تقول فين غادي تقدر تكون دابا عمر بلا اكل وبلا دواء. من بعد ناضت بقات كتبحث عليه، وفي نفس الوقت بيننا كنان كان تابعها باش يوصل لعمر. كنان ما كيثيقش في مريم، حيت كان كيظن بان مريم كتحرض عمر على السرقه. في واحد اللحظه لاله سميه اتصلت بكنان وقالت لي واش قدرتو تلقاو عمر. كنان قال لها مع الاسف مازال ما لقيناه. والام ديالو قالت لي انا كنفكر وما قادرش نفهم علاش هو مشى من القصر. كنان قال الام ديالو انتي بلا ما تقلقي راسك انا اكيد غادي نلقاه. وفي نفس الوقت بيننا مريم تلاقات مع الاب ديالها، والاب ديالها قال لها مزيان ملي لقيتك بنتي، انت علاش ما كتجاوبينيش في المكالمات ديالي. قال لها يلا خلينا نمشيو بنتي. مريم قالت لي فين غادي نمشيو، ومنصور قال لها غادي نمشيو عند تيكينا بنتي، هو راه باغي يتكلم معاك. مريم بقات كتغوت على الاب ديالها قالت لي فاش باغي يتكلم معايا، انا ما عندي فاش نتكلم معاه. والاب ديالها قال لها هذاك راه تيكينا بنتي. قال لها اشنو وقع لك، دماغك مره كيخدم ومره كيطفى، يلا تحركي. مريم قالت الاب ديالها تيكين راه واحد الشخص سيء، حتى انت بلا ما تكلم معاه، هو راه غير كيأذينا وانا كنحاول نسدد الدين اللي عليا. منصور قال لها تيكين راه كيقول بان عمر غادي يكون ديالو وخاصو يبقى معاه حتى الوقت اللي غادي ترجعي فيه الدين. ومريم قالت للاب ديالها عمر راه ماشي سلعه، هو راه مازال صغير، وقول هذاك القاطع ديال الطرق ما عمرني ما غادي نعطيه الاخ ديالي. مريم مشات وخلات الاب ديالها كيتكلم. من بعد غادي نشوفو في القصر لاله سميه كانت كتكلم مع واحد المحامي على قبل الرعايه ديال عمر، وجوليا سمعتها ومشات عند الزوج ديالها اللي هو تامر وقالت ليه الام ديالك قررت انها تبنى عمر. تامر قال لها اش كيعني هادشي، وجوليا قالت ليه انا سمعتها وهي كتكلم مع شي محامي من الخدمه ديال المصالح الاجتماعيه، وهي دابا كتفكر انها باش تبنى هاد عمر. جوليا كدير اللي في جهدها باش كينان ما يبقاش في المنزل ويرجع يسافر مره اخرى، وقالت للزوج ديالها خاص كينان يعرف هادشي. من بعد غادي نشوفو جوليا اتصلت بكينان. جوليا قالت لكينان واش عندك الوقت حيت باغي نتكلم معاك بواحد الموضوع اللي مهم. كينان قال لها تكلمي انا كنسمعك. في واحد اللحظه جا واحد الاتصال ثاني وقال لها سمحي لي عندي واحد الاتصال حتى نرجع للمنزل ونتكلموا.
والاتصال اللي كان جا كان من عند الامن ديال الميناء، وقال لي شفنا واحد الطفل كيركب في القارب ديالك وبغينا نعلموك. كينان قال لي انا غادي نجي دابا وما تخليوش هذاك الطفل يمشي حتى شي بلاصه. شويه غادي نشوفو. كينان وصل للقارب ديالو ولقى عمر فيه. عمر كان ناعس في القارب، وكينان بقى كيقول اخيرا قدرت نلقاك. كينان بقى غير كيشوف فيه وعمر ناعس. من بعد هزو وداه للقصر، ومريم بينوها لينا شاده اللعبه ديال عمر وكتبكي. في واحد اللحظه اتصلت بها الصديقه ديالها قالت لها واش لقيتي عمر؟ مريم قالت لها ما لقيتوش، ما خليت حتى شي شارع ولا حتى شي بلاصه ما بحثتش فيها. والصديقه ديالها قالت لها بلا ما تفقدي الامل اكيد غادي تلقيه. مريم قالت لها هادشي كامل اللي وقع لينا بسبب هذاك بارد القلب على كينان. مريم قالت للصديقه ديالها عمر اكيد وقعت ليه شي حاجه. والصديقه ديالها قالت لها ما تبقاش تفكري بحال هكذا، الامور ان شاء الله غادي تكون مزيانه. مريم قالت لها ان شاء الله هادشي اللي كتقولي يكون حقيقي. من بعد قطعت معها وبقات شاده اللعبه ديال عمر وكتبكي. من بعد غادي نشوفو كينان رجع للقصر وهز معاه عمر، والام ديالو قالت ليه واش قدرتي تلقاه؟ الحمد لله. لاله سميه قالت ليه خلينا ناخذوه للغرفه ديالو. تامر قال الزوجه ديالو كينان اللي كنعرف ما كانش غادي يجي حتى يلقى عمر. وجوليا تعصبت بزاف. من بعد غادي نشوفو لاله سميه قالت لكينان واش خبرتي الاخت ديالو؟ كينان قال ليها لا. ولاله سميه قالت لي خلينا نعلموها باش تجي تشوف الاخ ديالها، هي راه كانت خايفه عليه بزاف. كينان قال ليها ما كاينش شي داعي لهادشي، يكفي انها تعرف اننا لقيناه. لاله سميه قالت لي كيفاش ما كاينش شي داعي لهادشي، في النهايه هي راها كتبقى الاخت ديالو وعندها الحق باش تشوفو. كينان دخل عمر الغرفه ديالو ولاله سميه اتصلت بمريم. مريم جاوبات لاله سميه وقالت لها انا كنت غادي نتصل بيك، واش هادشي اللي سمعتو صحيح؟ واش نتوما غادي تاخذوا الاخ ديالي للميتم؟ حيت كينان كان باغي يعطي عمر الميتم باش يقوموا بالرعايه ديالو وهو راجع يسافر. لاله سميه قالت لها لا بنتي انتي منين سمعتي هاد الكلام؟ قالت لها حنا راه درنا واحد الطلب باش نكونوا كعائله مؤقته لعمر، يعني حنا ما كاع ما غادي نرسلوه للميتم، هو راه غادي يكبر تحت الرعايه ديالنا. ومريم قالت لها ولكن الابن ديالك اللي هو كينان كان كيتكلم على اساس غادي يرسلوه للميتم. لاله سميه قالت لها لا بنتي اكيد كاين غير شي سوء تفاهم، وعندي لك واحد الخبر مهم بزاف. لاله سميه قالت لها عمر دابا راه معنا في القصر. ومريم فرحات بزاف قالت لها واش بصح، وبقات كتشكر في الله. قالت لها واش هو دابا بخير؟ لاله سميه قالت لها هو راه بخير ولا بغيتي تقدري تجي تشوفيه، انا اتصلت بك غير باش نعلمك. مريم قالت لها شكرا ليك بزاف، انا ما قادراش نشرح ليك شحال ريحتيني، انا غادي نجي عندكم دابا باش نشوفو. مريم يلاه كانت خارجه من المنزل وهي تلاقى مع الاب ديالها. مريم فاش شافو قالت ليه بابا، والاب ديالها قال لها ياك لاباس بنتي انتي فين غادا؟ مريم قالت ليه عندي واحد العمل وخاصني نمشي عند عائشه. عائشه هي الصديقه ديال مريم. منصور قال لها الاخ ديالك ضايع، ما قدرناش نلقاوه وانتي باغا تمشي عند عائشه باش تشربي معاها اتاي. مريم قالت لي في كل الاحوال انا خصني نخرج دابا. المهم مريم خرجت والاب ديالها تبعها. من بعد غادي نشوفو في القصر جوليا كانت كتكلم مع كينان وقالت لي انا عارفه الام ديالك غادي تقلق مني ولكن خصني نقولها لك. قالت لي هي كدير هادشي كامل غير باش انت تبقى، وهي عندها الحق في النهايه هي كتبقى ام. كينان قال لها دخلي في الموضوع مباشره. جوليا قالت لي باختصار باش انت تبقى في هذا القصر وبجنب الام ديالك لاله سميه كتحاول تخلي هاد الطفل في القصر. كينان قال لها هذاك الطفل راه سميتو عمر. جوليا قالت لي باختصار الام ديالك راه قدمت واحد الطلب باش تكون كعائله مؤقته لعمر. كينان تفاجئ ولكن ما بغاش يبين لجوليا. وجوليا قالت لي هاد الولد راه قدر يهرب، يعني هو كاع ما سعيد معانا وكيمل وما يمكنش لينا نحبسوه يبقى معانا. قالت لي الا مشيتي انت من هاد القصر هاد الولد اشنو غادي يدير؟ الام ديالك راها كبيره في السن، حنا نقدروا نساعدوها ولكن حتى امتى؟ لاله سميه ما تقدرش تهتم بيه وهي في هاد السن. كينان قال لها كاين شي امور انت عندك فيها الحق وانا غادي نفكر في هادشي. وجوليا عجبها الحال حيت كظن بان كينان غادي يوقف ضد القرار اللي اتخذته الام ديالو. من بعد غادي نشوفو مريم كانت غادا باش تشوف عمر ولاحظت بان الاب ديالها تابعها. من بعد مشات على عائشه باش الاب ديالها ما يعرفش فين عمر تيسكن والعائله اللي احتضناتو. مريم فاش مشات عند عائشه وعائشه قالت لها انت كاع ما خبرتيني بانك غادي تجي. مريم قالت لها انا غادي نخبرك من بعد الاب ديالي راه كيلاحقني. المهم عائشه استقبلت مريم ومنصور قال هذه فعلا جات على عائشه. عائشه سولات مريم قالت لها الاب ديالك علاش كيلاحقك؟ ومريم قالت لها هو سولني قال لي فين غادي وانا ما نقدرش نقول ليه انني غادي للقصر.
وجيت عندك. من بعد بيننا في القصر كينان والام ديالو جلسوا في الصالون. كينان قال الام ديالو واش هادشي اللي سمعت صحيح؟ واش قدمتي طلب باش نكونوا عائله مؤقته لعمر؟ لاله سميه قالت لي منين سمعتي هادشي؟ وكينان قال لها هادشي ما عندوش اهميه، واش هادشي اللي سمعت صحيح؟ لاله سميه قالت لي هادشي صحيح وهادشي اللي بغيت انا. وكينان قال لها واش انت عندك القدره باش تحملي واحد المسؤوليه ديال واحد الطفل اللي مازال صغير وانت في هاد السن؟ هاد الطفل يلاه راه عنده 5 سنوات. في هذيك اللحظه جوليا كانت كتصنت عليهم، والام ديال كينان يلاه بغات تجاوبو وكينان مليحه. قال لي انت كديري هادشي كامل غير باش انا نبقى هنا معاك. لاله سميه قالت لي هادشي راه بصح، ولكن حتى انا بغيت عمر بزاف وانت عارف الوضع ديالو. قالت لي علاش ما نمدوش ليه يد المساعده، يمكن تكون عنده واحد الحياه اللي جميله وحتى انا بغيت نساعدو. انت بلا ما تخاف عليا صحتي راها كافيه لهادشي. قالت لي القرار ديالي غادي يبقى سواء بقيتي معنا او ما بقيتيش. كينان قال لها اذا القرار كيبقى ليك. وناض وقال لها دابا ما بقاش شي داعي للبقاء ديالي هنا. جوليا فرحات حيت كينان ما غاديش يبقى، حيت الهم ديالها الوحيد هو انها تسيطر على المنزل وعلى الشركه. من بعد مشات عند الزوج ديالها اللي هو تامر وقالت لي الحمد لله كينان غادي يمشي، وكانت فرحانه بزاف. تامر قال لها واش هو غادي يمشي بالرغم انه عرف باننا غادي نكونوا عائله مؤقته لعمر؟ جوليا قالت لي انا سمعته وهو كيتكلم مع الام ديالو، وقالت لي هو راه غادي يمشي واخا يبقى عمر هنا، وهذه هي النهايه السعيده. من بعد غادي يبينوا لنا عائشه ومريم في المنزل ديال عائشه، ومريم طلعت الاب ديالها من النافذه ولقاتو مازال كيراقبها. مريم قالت لها عائشه انا خصني ضروري نمشي باش نشوف عمر. عائشه قالت لها انا عندي واحد الفكره. قالت لها اجي معايا انا غادي نخرجك من النافذه ديال الغرفه ديالي. من بعد بينوا لنا في القصر كينان والام ديالو، ولاله سميه قالت لكينان عقلي كيقدر يتقبل انك تمشي، ولكن قلبي راه كاع ما قادرش نتحكم فيه. لاله سميه كتكلم مع كينان وهي كتبكي حيت ما بغاتوش يمشي ويخليها مره اخرى. كينان قال لها القرار ديالي ما غاديش نتراجع فيه. من بعد عمر جا حداهم وقال لهم واش نتوما غادي ترسلوني، حيت عمر كيظن انه كينان بغا يرسلو الميتام. لاله سميه قالت لي اجي عندي يا ولدي، وقالت لي انت راك عرقان بزاف، وعيطات على اسيل اللي هي الخادمه باش تجيب شي حاجه اللي تنشف بها الظهر ديال عمر. من بعد كينان قال عمر انت ما غادي تمشي حتى شي بلاصه، انت غادي تبقى عندنا ومعانا. من بعد لاله سميه قالت لعمر انت ما غادي تمشي حتى شي بلاصه، غادي تبقى معانا، ودابا غادي نبدا تاخد دوش وتغير الملابس ديالك حيت الاخت ديالك غادي تجي باش تشوفك. عمر قال لها ولكن هي راه كاع ما كتبغيني. وكينان في هذيك اللحظه بقى غير كيشوف فيه. لاله سميه قالت لي لا ولدي اختك راها كتبغيك بزاف وهي راها توحشاتك. قالت لي يلا خلينا نستعدوا. من بعد غادي يبينوا لنا مريم جايه للقصر وهزه اللعبه ديال عمر، وكينان بينوا لنا كيحاول يتصل بها ولكن ما كانش كتجاوب في الهاتف ديالها. شويه غادي نشوفوا عمر ولاله سميه وكذلك كينان كانوا في الصالون، ومريم كانت تعطلات. لاله سميه قالت لعمر انت غير نعس من بعد وغادي تشوف الاخت ديالك. عمر قال لها انا كاع ما غادي نعس، انا بغيت نشوف الاخت ديالي. في واحد اللحظه جا الناس ولاله سميه بقات جالسه حداه، وكينان كان متوتر بزاف حيت مريم تعطلات بزاف على عمر. كينان قال الام ديالو قالت لك ما تعيطيش ليها، هي راه كاع ما كتهتم ليه. من بعد قال لها انا غادي نمشي للغرفه ديالي. المهم كينان تاع الغرفه ديالو بقى جالس وكيتفكر. فاش سول الام ديالو قال لها انت كيفاش قدرتي تاخدي عمر من بعد غادي نشوفو كينان في الغرفه ديالو جالس وكيفكر. وتفكر الام ديالو فاش قالت ليه بان مريم عطاتها عمر في المقابل ديال الفلوس. كينان كيظن بان مريم الهم ديالها الوحيد هما الفلوس. في واحد اللحظه كينان سمع الباب كيصوني ونزل وحل الباب على مريم كانت باغا تدخل باش تشوف عمر، وكينان شدها من دراعها قال لي واش انت عارفه شحال الساعه دابا؟ مريم قالت ليه انا جيت باش نشوف الاخ ديالي وما يمكنش لك تمنعني. كينان قال ليها راه هو نعس وهو كان كينتظر فيك وشفنا شحال كتعطيه قيمه. مريم قالت لي انا عارفه انني تاخرت ولكن عندي الاسباب ديالي. كينان تعصب عليها وقال لها يلاه سيري من هنا. ومريم قالت لي ما غادي نمشي حتى شي بلاصه قبل ما نشوف الاخ ديالي. مريم يلا كانت داخله باش تشوف الاخ ديالها وعمر خرج لعندها. مريم بقات كتبكي وقالت لعمر انا جيت لعندك. قالت لي شوف انا جبت لك حتى اللعبه ديالك اللي عزيزه عليك. عمر بقى غير كيشوف فيها، ومريم قالت لي عافاك لما سمح ليا، انا ما كنتش باغاك تحزن، عافاك لما سمح ليا. عمر بقى غير كيشوف فيها. عمر في هذيك اللحظه طلق ليها من ايدها وشد في اليد ديال كينان. مريم بقات كتشوف عمر وهو شاد في اليد ديال كينان وقالت لي انا جيت باش ناخذك معايا. وكينان قال مريم كنظن انه دابا عارفه اش ما خصك ديري. مريم بقات غير كتشوف فيهم وكتبكي. ولاله سميه دخلات عمر. مريم طيحت اللعبه ديال عمر في الارض
ومشات من القصر وهي كتبكي، وكينان بقى غير كيشوف فيها